حظك برج الحوت، طبعا شو مخبالك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 19 نوفمبر من سنة 2022. عزيزي مولود الحوت، اليوم بالنسبة لك عم بيكون عندك بدايات، عم تلتقي أشخاص مثالية اليوم، ممكن تخليك تتخذ قرار جيد. هيدا الوقت عم تسعى للحصول على نصيحة، ممكن هيدي النصيحة تساعدك لإنشاء حدث مالي جيد وملائم. لمولود العشرية الثانية، اليوم عم تاخذ جانب جيد، ممكن اليوم بعض الجوانب اللي عم بتتقدم عندك عم بتساعدك لإنشاء بعض الأحداث الهامة. اليوم بالنسبة لك يوم جيد، عندك تغييرات ملائمة، عم بيكون عندك اليوم إنجازات مهنية مالية ممكن تدعم بعض الجوانب عندك. طبعا اليوم بالنسبة لك مولود العشرية الثانية عم تتعامل مع بعض المخاوف المتعلقة في المال أو ممكن في الصحة، ففي المخاوف هيدي عم تقدر تاخذ قرارات واضحة. طبعا اليوم لازم تتخذ تدابير مناسبة، لأنه اليوم وقت فعلا جيد لاتخاذ بعض القرارات. ممكن اليوم مولود العشرية الثانية تلتقي سفر أو تلتقي انتقال من مكان إلى مكان. بعض التغييرات اليوم العابرة عم بتكون مؤثرة في علاقاتك وقراراتك. لمولود العشرية الثالثة عندك شعور جيد، ممكن هيدا الشعور يخليك تساهم ببعض المتغيرات اللي عم تحصل عندك في منزلك. طبعا اليوم انت قوي ماليا، وهيدا الشيء عم بيدعم عندك الاكتفاء الذاتي من الناحية المالية. بكل الاحوال عندك عروض مفيدة في عملك اليوم، لكن بدك تنتبه اليوم لبعض المزايا اللي عم تظهر بهيدي العروض، ما تاخذ اي قرار بدون العودة لبعض المتغيرات الضرورية. بالنسبة لمولود الحوت على جانب العاطفي، عم بيكون عندك اليوم استعداد ليكون شريكك العاطفي هو الشخص الأهم في حياتك. اليوم عم توقع في الحب مع هيدا الشخص، وهيدا الشيء عم بخليك تغير نمط علاقاتك بشكل عام. رقم حظك الرقم 7، ولون حظك اللون الأزرق الفاتح. بتمنى لك يوم سعيد.